طيب هذا البيت كله صار إلك. عن جد؟ براد براد وغسالة. أنا انحرق بيتي من الأسبوع. أنا ساكنة مخيم دير بلوط. انحرق بيتي من الأسبوع مثل اليوم الخميس بالليل، ما ضل شي، تسريب غاز وكانت شغل الصوبة يا الله. السلام عليكم، شلونك يا أمي؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شلونك؟ الحمد لله. تفضلي. شو الماتور خالص فحمة؟ خالص كل شيء فحمة. يا الله، ما ضل عندك شيء؟ خالص مو ضل شيء والله، كل شيء محروق، كل شيء ما ضل شيء. حسبي الله ونعم الوكيل. شوفت عينكم. هون ايش عندك؟ المطبخ هون؟ ايه كان مطبخ، كان يا لطيف. بدها تلوت تجريك ترى بمي وسخة. الغاز كله رايح. كله كله. طيب كان هون اطلعي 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 اطلعي. غسالة مو مبين لها اثر. ما ضلان عندك شيء بالخيمة؟ لا والله ما ضل شيء. شوفت حتى السقف كان خشب محروق. ايه شوادر كني، شوادر. ايه شلون هيك صار؟ من الغاز والصوبة والله. هي فرجينا هي شو، احكي لنا هي ايش قصتها؟ هاي ماكينة كنت اشتغل عليها والله، كنت اشتغل عليها، ترزق الله عليها والله. هاي كيف؟ هاي الماكينة كنت اشتغل عليها والله. هاي ماكينة؟ اي والله كنت ترزقي منها. اي والله الحمد لله كنت، اي راحت. انا بالاصل كنت خياطة، ورجعت اشتريت ماكينة، ورجعت بالزلزال راحت، ورجعت اشتريت وصرت اشتغل عليها ورجعت راحت. هون كان هاي الزاوية كان كلها ليك فرش وحرامات، كنت حاطة هيك هي دفات وحاطين عليها، راح كله. طيب نحن وعدناكي ناخذك نشتري مواد غذائية، تمام؟ الله يسلمكم. فهلا بدك تروحي معنا نشتري كل شيء لازمك للبيت مواد غذائية. الله يسلمك. وفي عنا صاحبنا بدنا نروح نسجل عنده على خيمة جديدة، بلكي إن شاء الله من هون لأسبوع توصلك. إن شاء الله يا رب. اتفقنا؟ إن شاء الله يا رب. الله يجزيك. يا خالتي محمد، هي المحل كله قدامك، اللي بدك إياه نزلي. الله يسلمك. يلا بسم الله. شلون الوضع؟ الله يجزيكم الخير. طيب ايش رايك انا هون عليكي؟ على كيفك. نوقف على جنب وخلي يحطوا لنا كل شيء عنده. احسن. تمام؟ تمام. يلا بسم الله. بدي منك كل شيء بالمحل ممكن يفوت على البيت، غذائية ومنظفات، حط لي منه. يا ابشر. يلا قول يا رب. هاي البضاعة كلها، ضل ناقصك شيء؟ لا الله يجزيكم بدون خجل. لا الله يجزيكم خير. المحل قدامك، جينا وجينا. الله يجزيكم خير. حول. تمام؟ الحمد لله. خلاص هيك؟ يلا بسم الله. تفضل يا خالتي تفضل. أكبر أحلامك بالحياة إشو؟ والله ما يكون عندي بيت هيك مستقرة بحياتي. بس سمعتك عم تقولي يكون عندي هيك بيت، كانوا حطيتي عينك على هذا البيت؟ لا لا، جعلي الله الله يرزقني بيت وجيري حسني. أنا هيك بدعي والله كل ما بصلي الله يرزقني بيت وجيري حسني، لأنه ما ضل شيء إلا عطل. تحطي عينك على البيت خاف يصير شيء. لا لا ماني حاطة، ماني حاطة عيني على شيء. طيب شو شعورك أنت لما لبت الخيمة فيك؟ يا بي والله لما فقدتي كل شيء بحياتك؟ زهدت حياتي والله، والله ما ضل فيي حيل، زهدت حياتي وضلعت هيك اتفرج على الحريق، راح كل شيء، راح كل شيء. يا خالتي محمد، أنا مثل ابنك إن شاء الله. الله يسلمك ويعز يا رب. أنا جاي اليوم حقق أحلامك. الله يجزيك الخير. إيش أكبر حلم عندك لحقق لك إياه؟ يكون عندي بيت. بس؟ بس. طيب هذا البيت كله صار إلك. عن جد؟ والله العظيم. عن جد؟ حليف حليف حليف. والله العظيم هذا البيت كله إلك، مجهز إلك. يعني كنت عم تمزح معي إنه ما دبرت لي شيء؟ ايه كنت عم بمزح معك. عن جد؟ إيه. بدال الخيمة. عم تمزح معي؟ عم بمزح معك. عن جد؟ بدال الخيمة المحروقة قررنا نعوضك في هذا البيت ليكون بشكل كامل إلك. هذا البيت إلي والعفش إلي وكل شيء إلي؟ كل شيء إلك. الحمد والشكر لك يا رب، الحمد والشكر لك يا رب. والله كل ما صليت، كل ما صليت بدعي الله يرزقني ببيت وجيري حسني، بدعي الله يرزقني بيت وجيري حسني بس. الله أكبر. إيه والله، والله العظيم. بدي توقفي لأعطيكي بشارة ثانية. والله ليش أنا ضل فيي حيل؟ ما ضل فيكي حيل؟ والله العظيم ما ضل. ليش؟ ما كنت متوقعة، ما كنت متوقعة، ما حكيت معك قلت لي ما أحسن دبر لك شيء، ما كنت متوقعة والله. أكبر أحلامك اللي هو البيت تحقق الآن. الحمد لله رب العالمين، الحمد والشكر لك يا رب. البيت بشكل كامل بكل شيء فيه إلك. الله يسلمك يا رب. مو بس هيك، كل شيء بيحتاجه البيت، غسالة، براد، خزن، شو بيحتاج جاهز للبيت لعيونك. الله يسلمك يا رب، الله يسلمك، الله يبارك فيك، الله يجزيك الخير، الله يجزيك الخير انت وكل اهل الخير اللي الله يساعدوني. يبارك فيكي. الله يسلمك يا خيي، الله انا يسلمك لما يحفظك. قلتي لي انحرقت خيمتي وصفيت بالشارع حرقتي قلبي. الله يسلمك يا خيي، الله يكثر من وما أمثالك. بخليها تمر عابرة هيك. الله يسلمك، الله يكثر من امثالك، الله يكثر من امثالك يا خيي. بس في شغله، هدول اللوحات جبت لك اياهم لعلق لك اياهم بالحيط. ايه بس نسيت البسامير نسيت البسامير والشاكوش. كتر خيرك، كتر خيرك، الله يسلمك، الله يسلمك يا خيي، الله يسلمك. وهاي الغرفة الثانية يا خالتي محمد، تفضل. يا اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي، ما شاء الله، سخزاني عظيم. يعني مصدقك عن جد انت الي؟ عن جد؟ اماني برقتك هاد الي؟ هون يعني بدك تسامحينا. تفضلي. سامحتكم. ها يعني نحن براد براد وغسالي. يا امي والله العظيم ما انا مصدقه، بعمري وحياتي ما كنت اتخيل يصير عندي براد. تفضلي. بعمري وحياتي. بدك تسامحيني، انا والله المفروض كون طبق لك المطبخ. لا. بس ما بعرف. انا بطبق لك، انا بقصة صدر والله، هي صدر ما عندي. يا كل شيء كل شيء، اللهم صل على النبي، الله يجزيك الخير، الله يجزيك الخير. والله كل ما صليت لادعي لك، كل ما صليت لادعي لك. غسالة جديدة، الحمد لله، براد جديد، الحمد لله رب العالمين، كل شيء بيلزمك في المطبخ. الحمد لله. ايه مبين ما شاء الله ما شاء الله. وكان الله يجزيك الخير، الله يجزيك الخير. بس ما بعرف طبق. انا بطبق. قلت انت بتطبقي على مهلك. انا بطبق، يا انا بطبق، انا بطبق. الله يجزيكم الخير، الله يجزيكم الخير يا رب، والله العظيم ماني مصدقه. الله يجزيك الخير. كل شيء كل شيء كل شيء، للحمام للمطبخ، كل شيء. الله يجزيك الخير يا رب، الله يجزيك الخير. ما شاء الله، ساعة كمان، حتى ساعة جايب لي. يا الله يجزيك الخير. ايش بدي اقول لك انت، والله العظيم يمكن ما في منك في كل الدنيا انت. الله يبارك فيك يا رب. الدنيا ما في منك. الله يجزيك الخير يا اخي، اذا طبخ لي الالوان. الله يجزيك الخير. تفضلي. الله يجزيك الخير، الله يجزيك الخير، يجزيك الخير. حاسس بعيونك في فرحة كبيرة. كثير كثير، عم بقول لك بعمري ما كنت اتخيل يكون عندي بيت، والله بعمري. وهيك ضو مدهون وبوب وكل شيء، ما انا مصدقه، وخزاني. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، الحمد لله. حقق لك حلم جديد من عندي هاد. انت احلامك انتهت صح؟ انا على قدي، على احلامي على قدي. حقق لك حلم من عندي انا احلم فيه واعطيك اياه. إيه؟ موافقة؟ موافقة. بدي اعطيكي فوق البيت مبلغ 1000 دولار. عن جد؟ مشان تشتري كل شيء محتاجتيه، ثياب وغير ثياب. الحمد والشكر لك يا رب، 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 الحمد والشكر لك يا رب. يا خالتي محمد، الحمد لله اللي ربنا فرج عنك. الحمد لله. هذا مبلغ 1000 دولار. الله يفرج عنك المكروب. آمين. تشتري بدال ثيابك اللي انحرقت، تشتري ماكينة خياطة اللي قلتي لي انحرقت. تشتري هي أول شيء والله، اللي كنت عم تسترزقي منها مشان يضل عندك ايه؟ مدخول. ايه. تشتري ماكينة خياطة وبتشتري ثياب وبتساعدي زوجك بالعلاج. تفضل. الله يسلمك يا رب. الله يفرج عنك. عليكم. الله يعوض عليكم يا رب، الله يعوض أنا عليكم. والله كثير فرحان لك. اي والله، يعني فرحتني كثير كثير، فرحة ما كنت متوقعتها والله. الله أكبر. والله العظيم ما كنت متوقعتها. أنت قلت لي خيمة مو بيت. الله أكبر. والله العظيم الحمد لله، الحمد والشكر لك يا رب. عطاء الله دائما أجمل من أمانينا. اي والله.